غادي نبداو دابا نجاوبوا على الاسئله. راه حنا في اللايف معكم اسماعيل عبد الرحمن من بلجيكا. كنقدموا مجموعه ديال، راكم عارفين لان الوجوه اللي راه هنا دائما هي اللي كتكون حاضره في اللايف. عندنا السؤال نتاع اسماعيل، قال لك السلام خويا، راني تقبلت في لو اس جي، دفعت ماستر، قالوا لي خاصك تبدا معنا من دوزيام اني. هي مزيان، بون شونس ان شاء الله، الله يوفق. لو اس جي سي ايكول بريفي، راك عارف بالنسبه لي زيكول بريفي لي بروسيدور ديالهم تاع لا دوموند دو فيزا. كاين واحد لا سبيسيفيكاسيون في لي بروسيدور كيقول لك انه كذلك في لا رودوفونس، لانك انت تقبلت في نيكول بريفي. الوغ لا رودوفونس ديالها كيكون 350 اورو اللي خصك تخلصها. لا رودوفونس حنا شرحنا عليه في فيديو اخر كاين في اليوتيوب في لاشين. كذلك كاين بان خصك دير ان بلان ديتود، وخصك دير اون ليتر دو موتيفاسيون بان علاش درت هاد يعني علاش درتي ليكول بريفي. ليتر دو موتيفاسيون من الاحسن انك تشوف شي واحد اللي يكون يفهم في الفرنسي مزيان، شي استاذ تاع فرنسيه لما لا، باش يدير لك واحد ليتر دو موتيفاسيون ديال يريديجيها مزيان كوم يلفو، باش من تتبعها تكون يعني فيها لي زارغيمون مزيانين. نمشي واحد السؤال الاخر. بن عدي عبد الخالق، سلام، واش كاين دي هوتيكول نبوستيليهم دابا؟ نورمالمون لي هوتيكول كاين ملي كيوصلوا لواحد الكوطا، ملي كيوصلوا لواحد لو نومبر تاع لي دوموند دادميسيون، لان خصكم تعرفوا راه ماشي غير المغاربه اللي كيدفعوا، كاين جنوب الصحراء حتى هما كيدفعوا بزاف. واخا ما كيكونش عندهم، خصكم تعرفوا واحد الحاجه، واخا ما كيكونش عندهم يعني لي كونديسيون انهم باش يجيو، كيكونوا طامعين في هذيك لا بورس وهذيك الاخر، كيدفعوا يعني كتلقى يمكن المالي كامله دافعه. علاش كيكون عندهم واحد لا شارج؟ يعني خصك غير تشوف تحضر لي سيت، تحضر لي سيت مزيان باش تشوف انهم ملي يطلقوا لي زانسكريبسيون يكونوا مفتوحين انك تدفع. فوالا هادشي اللي كاين. ودابا راهم كايكزيجيو، كاين دي زيكول اللي كايكزيجيو انك تكون حاضر معاهم باش دير لانسكريبسيون. ولكن ان شاء الله شوف غير في لي سيت دي زيكول دائما تدخل لهم باش تعرف لا دات، لان شاك ايكول ماشي بحال لي زونيفرسيتي، شاك ايكول كيكونوا دايرين لي دات ديالهم. كاين اللي كيفتح حتى في جوان اللي كيفتح. نمشيو السيرين، قالت لك بربي نحب نعرف لي تونيزيان يديو تيست فرونسي في دوموند دو فيزا. والله ما عرفتش، حاولت نتصل بمجموعه ديال الاخوه ديال التونسيين اللي كنت ديجا كان عندي معاهم كونتاكت هذه الشحاله، كانوا يدفعوا لي دوموند دو فيزا. ما عرفتش واش كاين هذاك لو تيست اللي كنا هضرنا عليه ديجا في الجروب. يعني من الاحسن ديري ان ايميل، ما يكونش يعني ان ايميل صيفطيه للقنصله، ولا ديري لهم ان تليفون الا كان في القنصليه تما، وتسوليهم واش كاين ان تيست دو فرونسي. الا كانت عندك لا كومبيتونس لا لونغ فرونسيز، راه ان شاء الله ما غاديش يكون شي تيست اللي هو يعني يكون بحال ان اكزامان. سي با ان اكزامان، هو غادي يكون كيما شفتي لي كيسيون، راه غير علاش درت هاد لي زيتود، بوركوا تا في سا، بوركوا tu vas habiter avec qui، شكون هو لو غارون، سي لو ليان فاميليال. هما كيشوفوا غير لو كونتكست، يعني واش عندك لو كونتكست ديال باش كتريديجي ان تيست ولا يعني، وكيشوفوا كذلك الموتيفاسيون، واش لا موتيفاسيون اي بريزونت ولا لا نتاع الاخر. ولا يقدر يكون ان اونتروتيان في الكيشي ملي كتكون بنادم. يعني هذه مهمه، هذه الانسان اللي دار انسكريبسيون في شي دومين راه يقدر من يكون في الكيشي. بالنسبه للمغاربه دابا كلشي تبدل، لان هذه شحال حنا ديجا كان هذيك الوقيته كان ان اوتروتيان في ان اونتروتيان كان في الكيشي ملي كديبوزي الدوسي، او ميم طون هذيك اللي كتكون تما كتكون بلجيكيه، كتهضر لك علاش مثلا درت هاد ليكول، سي كوا هاد لا برونش. يعني بنادم يعرف يشوف ليكول فين كاينه، يشوف بزاف نتاع الامور باش انهم من يسولوه بحال اون كا او يكون عنده ان باجاج، يقولوا فوالا سي دو لا موتيفاسيون. هي هذه لا موتيفاسيون. تعرف مثلا بار اكزومبل غادي يقول لك انت كتسكن في بروكسل وغادي تقرا مثلا في مونس، يعني سا برون بوكو دو طون. انت غادي تكون تقدر تجاوبو، غادي تقول له مثلا لا راه كاين لو تران، فوالا لابونمون تاع لو تران ها شحال كيدير، يعني راه سا برون با بوكو دو طون، يعني ولا غادي يكون قريب لاكار، ولا غادي نستعمل مثلا لا بيسيكليت باش ندير دوميسيل لاكار، ولا كاع نمشي ليكول. فوالا بحال هاد المسائل هادو، يعني كتبين لهم هذيك لا موتيفاسيون ديالك.
ولكن بالنسبه لو تيست ما جو بونس با. بالنسبه للتوانسه والله ما عنديش فكره. بالنسبه لسعيد ام خي اسماعيلي، انا تقبلت في نامور في ماستر صيفطوا لي انسكريبسيون بروفيزوار. واش هي باش ندفع فيها بها الفيزا نورمالمون؟ واه الا صيفطوا لك الا صيفطوا لك عفوا في عندي الحساسيه نتاع الربيع كتقتلني، غادي نبقى نكح بزاف. فين وصلنا عند سعيد؟ قال لك وي الا تقبلت يعني هذيك لاتيستاسيون دو بروفيزوار هي اللي كتدفع بها الدوسي دي فيزا. شوف غير في لي كونديسيون تحت في لاتيستاسيون اللي راهم دايرين لك، واش سي با اوبليغاتوارمون تخلص لو مونطون تاع لانسكريبسيون ولا لا. فوالا تشوف غير لي كونديسيون صافي. نمشيو لياسير. سلام، اش هما لي شوا اللي غادي يكونوا قدامي ملي نسالي لي زيتود ديالي وندي الدبلوم؟ فوالا لي شوا اللي غادي يكونوا عندك، يا اما غادي ترجع لبلادك، يا اما غادي تستقر هنا، يا اما غادي تمشي لشي دوله اخرى. الاستقرار يعني بعد الدراسه، يعني بعد الدراسه خصكم تعرفوا واحد الحاجه. بعد الدراسه هي كاين واحد مجموعه تاع الامكانيات. يعني اي مقيم، واحد الانسان مقيم ليغالمون يعني اللي عنده كارت ديتيديون ومقيم ليغالمون، خصنا نعرفوا بان لي بروسيدور بالنسبه هذه شحال كان انك عندك الحق تدفع دير لا دوموند تاع الجنسيه، يعني بحكم انك مقيم. ولكن ولات دابا صعيبه. كيكون لو شوا هو ان مارياج، يعني مارياج اللي هذا هو الحل الوحيد باش انك دير الورق. وكذلك مثلا يكون عندك ان ديبلوم، ولا يكون عندك مثلا شي ديبلوم اللي هو سبيسيال مثلا في لي دومين اللي كيطلبوهم هنايا، اللي كيطلبوهم الشركات بزاف وكيكونوا ماشي بزاف، لان كاين الدومين تاع لانفورماتيك وكاين هذاك الشيء سبيسيفيك لا بروغراماسيون سبيسيفيك. كاين بزاف لي دومين اخرين اللي يقدروا يعطيوك ان بيرمي دو ترافاي دو سيجور، يعني بهذاك لو بيرمي دو ترافاي تقدر تبقى باقي. ولكن الاغلبيه يعني 99.99% كيمشيو لهذاك الدومين تاع الاستقرار هنايا، تاع الزواج ولا كيكملوا لي زيتود ديالهم وكيجيبوا دي ديبلوم مجهدين وكيخدموا كيرجعوا الناس بزاف. انا كنعرف بزاف الناس كذلك رجعوا. يعني ملي كتوصل في لافان تاع الدبلوم ديالك، مثلا نفرض بان هذه هي السنه اللي غادي تاخذ فيها الدبلوم ديالك، وشنو غادي دير؟ ما غاديش ترجع ديفينيتيفمون لبلادك، ولكن مي غادي تبرولونجي نتايا لي زيتود ديالك، تزيد تسجل باش تكمل لي زيتود، مثلا دير ماستر ولا دير شي دومين اخر. و ميم طون راك كتهود لبلادك، كتفوت لي كونكور، كديبوزي لي دوسيي باش تلقى الا لقيت شي خدمه مناسبه وكيكون الثمن مزيان، لان ملي غادي تجي هنايا غادي تعرف ظروف العيش كي دايره، وتعرف يعني اونتر بارونتيز راه اوروبا ماشي هي اللي كتشوفوها في الناس نتاع الخارج اللي كيكونوا في الصيف عندكم في البلاد. فوالا تو سامبليسيتي فهمت. اوروبا هي كاين بزاف نتاع الامور اللي هناك عندك بزاف نتاع الامور اللي سهله بزاف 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 باش ان الانسان يقرا ويوصل. هذا هو الفرق اللي كاين فوالا. فين كنا؟ فوالا تبارك الله كيدخلوا لي كيسيون بزاف. بربي نحب فوالا جاوبتو. بالنسبه لاسماعيل، الا مشيتي تقرا في اوكرانيا، واش ممكن تمشي تقرا في بلجيكا؟ وي ممكن. بالنسبه للناس اللي كيقراو في دول اخرى من غير بلجيكا وعندهم غير دي كارت سيجور ديتيديون لا كارت سيجور بروفيزوار في شي دوله اوروبيه اخرى، عنده الحق يسجل. خصو يفوت بلي بروسيدور كاملين، يدير ليكيفالونس ويدير دوموند دو فيزا، ولكن ماشي في بلادو. يدير دوموند دو فيزا يدير دوموند دو فيزا مثلا في السفاره اللي كاينه في اوكرانيا، تما دير لا دوموند دو فيزا. فوالا هذا الشيء اللي كاين. بالنسبه ياسين في الفورميلير دو فيزا دايرين لو نومبر دو جور. انا عندي لا، بالنسبه للفورميلير دو جور خصك تشوف غادي تكتب لهم لا دوري دي زيتود، غادي تكتب لهم تما لا دوري دي زيتود، ما ديرها 3 سنين ولا 7 سنين ولا 10 سنين، غادي دير لهم لا دوري دي زيتود. وشوف واش ان عندك لو فورمولير اللي ديال جو بونس كاين غير فورمولير واحد وكتختار لو تيب دو فيزا، ولكن شوف واش كاين لو فورمولير نتاع لا دوموند دو فيزا نتاع لي زيتود، لان كنظن انه كيختلف ما بين لي زوطخ فورمولير.
آه، فين هذاك السؤال؟ كيدخلوا الاسئله كيمشيو لي خوازون. لا فوالا، نمشيو لاشرف. تبارك الله على خويا اسماعيل، الله يبارك فيك خويا اشرف. نعرف واش هذا اللايف اونغيستري باش نرجع له من بعد. وي اللايف غادي تونغيسترا وغادي نديرو حتى في اليوتيوب باش ترجع له من بعد ان شاء الله. بالنسبه لمحمد السلام، واش il reste du temps pour l'équivalence وفوقاش الديلي ديال ليكيفالونس؟ الديلي ديال ليكيفالونس 15 جويي بالنسبه للناس اللي غادي ياخذوا البكالوريا. بالنسبه للناس اللي غادي ياخذوا البكالوريا في جوان عندهم الحق انهم يديروا ان دوموند دو برولونغاسيون تاع لو ديلي، ولكن غادي يكون سي ترو طار باش يديروا ان انسكريبسيون وما يزربوش، لان خصهم الباك ديالهم باش انهم يتسجلوا به في المغرب ولا في تونس ولا في الجزائر. بالنسبه جوزيبي، سلام خويا اسماعيل، صافا بخير. انا عطاني في ليكيفالونس تيب كور و تيب بلون. الا عطاوك تيب كور و تيب بلون وانت مغربي خصك دير لنا واحد الصدقه ونجيو ناكلوا كاملين الطعام عندك، لان هاد التيب كور ولا داير بحال خصو يديروا مغربي دار تيب كور خصو يجي في ناسيونال جيوغرافي وتجي ناسيونال جيوغرافي وتشرح لها كيفاش ديت التيب كور وعلاش عطاوه لك وهادي، لان صعيب دابا باش كيعطيو التيب كور. والتيب كور هو دابا ولا احسن حاجه، لان تي بلون ولا شير سا كوت شير تي بلون. منين دفعت لي هوتيكول ما قبلونيش، ما عرفتش علاش، مي لو اس جي تقبلوا عطاوني دوزيام اني. بغيت نورمالمون خصهم يقبلوك ويشوفوا واش دايرين لك في لوبسيون، واش لوبسيون تكنيك تيب كور ولا اوبسيون تكنيك، ولكن من الاحسن صيفط لي في البريفي، صيفط لي في البريفي الفوتو ديال الاخر، الفوتو نتاع ليكيفالونس، لان ما يمكنش ما يقبلوش الا عندك تيب كور. Le SCG راها ايكول بريفي، سي اون ايكول بريفي. قبل ما يعطوني الدوزيام اني بغيت غير نقول لك زعما ليكيفالونس ولا تخدم موتيفاسيون، الا جاوبت في التيست الكونسيلي مزيان نقدر ناخذ الفيزا ان شاء الله. وي تقدر تاخذ الفيزا ان شاء الله. غير شوف مثلا هذيك لو اس جي دايره في الكونديسيون تاع الرومبورسمون، يعني خص يكون واحد موتيف نتاع الريفي. مثلا الا داروا لك مثلا اعتقد الا داروا لك الريفي اكوز نتاع الموتيفاسيون، يمكن الفلوس خصك تشوف مزيان في الرومبورسمون نتاع الفلوس، ولكن ان شاء الله دوز مزيان. وما تنساوش بان هذاك لو تيست كاين ناس بزاف اللي ما داوش الفيزا اكوز ديال هذاك لو تيست. احنا كاين راني هذاك لو تيست بالنسبه راني دايرو في السيت، خذوه نعم سيدي، ديروه في الوورد، سيروا طبعوه وجاوبوا مزيان عليه وحفظوه، يقدروا يطيحوا نفس الاسئله، يقدروا يطيحوا. بالنسبه للهدى، هدى مصطفى، عندي واحد دوز زوني في لافاك ما فاليديتهاش كلشي فيها، واش يمكن لي نعاود من لا بروميير اني؟ وي ممكن تعاود من البروميير اني، غير خص يكون عندك اون بروف بانك قريتي توت لي زاني ديالك، ما خصش يكون عندك لو فيد. الا كان عندك لو فيد غادي يكون ان بروبليم. بالنسبه الهند، سلام، انا مازال ما درت ليكيفالونس وجاوبتني ايمونس، واش مازال حق نقدر نديرها في اليونيفرسيتي واليونيفرسيتي تسنى؟ وي شوف انت دابا الا قبلوك غادي تقول لهم فوالا انا راني بديت في لا بروسيدور نتاع ليكيفالونس، غير يخرج لي ليكيفالونس غادي نصيفط لكم لي دوكيمون في لو طون. فوالا هادشي اللي كاين. الاحسن تتصلي بهم وشرحي لهم الموقف ديالك قبل ما تبدلي في البروسيدور نتاع ليكيفالونس. ولكن الاغلبيه كيتساهلوا، مادام انك تقبلتيها تقول لهم انا نخلص، فوالا نخلصكم ندير لكم المسائل، نريق المسائل ديالي، غير غادي ندفع ليكيفالونس ان شاء الله. يعني يديروا لك في البري انسكريبسيون، الى قبلوك يديروا لك في البري انسكريبسيون ا كونديسيون يكون عندك ليكيفالونس نيسيسير، راه يقدروا يديروها. هذه القضيه هذه يقدروا يديروها. وي بالنسبه للسيرين، السيرين قداه تاخذ لا دوموند دو فيزا. شوفي لا دوموند دو فيزا مثلا حنا في لو ماروك كي ديبوزيو لو دوسيي ميركودي، جو سي با سي لي تي شانجي او با، ولكن نورمالمون سا برون اون سيمين، الا كان دوسي كومبلي، مي يعني نفتحوا هنايا واحد القوسين، بحال الا شكوا في الدوسي ديالك ولا شكوا في لو غارون ولا هادي، وشنو كيديروا لو كونسولا كتصيفط لو دوسيي من لا تونيزي، كتصيفطوا لوفيس دي زيترونجي، لان لا ديسيزيون كتجي توجور من بروكسل، كتصيفط الدوسي ديالك لوفيس دي زيترونجي
الا تصيفط الدوسي ديالك في لوفيس دي زيترونجي يعني هنا كياخذ الوقت، يقدر ياخذ حتى ان موا 6 سيمانات حتى 7 سيمانات. علاش؟ الا كان الدوسي ديالك كومبلي دفعي دابا ما كيكونش لي شارج بزاف على لوفيس دي زيترونجي. وما تنساوش بان عاوتاني الصيف غادي يكون مزيان، القضيه نتاع اللاجئين يبقاو يجيو يدخلوا اللجوء غادي يترونوا كما العام اللي فات، وغادي يكثروا عليهم لي دوسيي وغادي يبطاو على الناس باش يريبونديوهم. فوالا الا كان لو دوسيي كومبلي عندك فوالا شوفي غير فوقاش لا دوموند دو فيزا كون ودفعي الدوسي ديالك دو فيزا، ما تسناش حتى لهذاك الوقت باش حتى الا كان ان مونك نتاع دوكيمون ولا مونك تاع شي حاجه تقدري ديري ان شاء الله باش تولي تدفعي لو دوسي ديالك. لان اون فوا كيقرب سبتمبر اون فوا كيقرب لا فان ديال اوت سبتمبر صافي كندخلوا هنايا في الشك وكيبقى الامور صعيبه. بالنسبه لهشام نمشيو بور لو غارون ريزيدون بلجيك. واش بوسيبل تعرف واش لو غارون سولفابل ابارتير ابار ديك الريغل 1157 شارج؟ زعما واش لا كومين كتعطيك شي ايدي ولا؟ شوف لو غارون هما دايرين ان كالكول دو باز كيطلبوا فيه هاد لي كونديسيون هادو اللي راك درتها هاد لو كالكول. لا كومين الاغلبيه الا كان ريزيدون بلجيك لا كومين الاغلبيه ما كتطلبش، يعني كتمشي كدير لانيكس 32 الاغلبيه كنقول كدير لانيكس 32 كيغاليزيوه لك صافي. ولكن سي با الا قالت لك لا كومين فوالا سي سولفابل يعني ça veut dire pas بان القنصليه غادي تقبل هذاك لو دوسيي فهمت ça veut dire pas. ولكن الا كان عنده هاد لي كونديسيون هادو يعني مثلا 1157 خصكم تعرفوا واحد الحاجه. شفتوا لو غارون ديالك الا كان ان ريزيدون في لا بلجيك وكان عنده فيزا كارت، كان عنده فيزا دو كريدي، ان فيزا دو كريدي كانت عنده، يجيب لنا اتيستاسيون دو لا بنك بانه عنده باغ اكزومبل ان فيزا دو كريدي فيها لو مونطون كذا. هاد اي حاجه اللي كتكون يعني كوا سو سوا كاين عندك لو دوكيمون اوفيسيال وشاك دوكيمون كتشوفو نتايا سيفيزون بالنسبه لو غارون بالنسبه لو فينانسمون تقدر ديرو في لو دوسيي. كيكون ان دوسيي اللي هو اوفيسيال اللي هو لانكس 32 ديالكم، ولكن كديروا واحد لو دوسيي اخر اللي كيكون بروفيزوار. نتوما شنو كدير؟ كطونتي لا شونس يا يقبلوه يا ما يقبلوهش. فوالا مثلا حتى نقول لكم مثلا في لا بلجيك كاين واحد لو سيستيم تاع لي شيك دو روبا، يعني كيكون لومبلويي كياخذ لو سالير ديالو وكياخذ لي شيك دو روبا معاه. الا كانوا هذوك لي شيك دو روبا ils sont pas mentionnés في le fiche de paye يجيب واحد اتيستاسيون بانه il reçoit des chèques de repas un tel montant. هذاك اوفيسيالمون يقدر يتاجوتا يدير ياجوتي. كذلك الا كانت المراه كتاخذ مثلا الشوماج الا كان عندها شي مدخول اخر يدير كذلك هذوك الوراق وكديرهم اكوتي. ملي كتمشي تما كتدفع الدوسي كتقول لهم فوالا هادو هما لي دوكيمون اوفيسيال نتاع لو غارون وهذا حوايج اخرى اللي كتثبت بان عنده باش يفينونسي ديالو. والا كان عندك حتى في المغرب ولا في تونس ولا في الجزائر كان عندك ان مونطون اللي واجد مثلا واحد المبلغ ديال 4000 5000 اورو ولا هذه حتى هو اجوتيه في لو دوسيي. يعني بشحال ما درتو تاع لي دوكيمون بشحال ما مزيان. غير واشنو ماشي مثلا انك لو غارون مثلا هما كيطلبوا مثلا كيطلبوا 1900 وانت كتعطي لهم لو غارون كيربح 1700 سي دوفيس ريفوزي. نمشيو للسؤال تاع فوالا هند. نعاودو السلام انا مازال ما درت ليكيفالونس. جاوبتك هند الا ما سمعتيش السؤال ولي عاوتاني كنترحب. بالنسبه للمياه عافاك انا شويه عندنا ميور قالوا لي نصيفطوا لك لي زانفو سور le droit d'inscription et transfert mais صيفطوا لي والو. فاش صيفط لهم ميل قالوا لي حتى الجويي عاد نصيفطوا لك ما كيسيون اسكو سي بوسيبل ندفع الفيزا وانا ما مخلصاش لونيفرسيتي. هذا الشيء خصك تشوفي مع لونيفرسيتي لان لونيفرسيتي الا صيفطت لك بري انسكريبسيون تقدري ديري لا دوموند دو فيزا. الا ما خصك ديري كورديناسيون مع لونيفرسيتي. ما نقدرش نقول لك انايا واحد الحاجه لان نامور جو بونس كتصيفط لي دوكيمون كتصيفطهم باغ هذاك البورتاي هذيك لا بورتاي سبيسيال تاع البلاتفورم تاع لي زيتيديون. فوالا هادشي اللي شوفي مع لونيفرسيتي واش انك الا سي بوسيبل تدفعي الفيزا بلا ما تخلصي. جو بونس ما راهمش عاطين لك البري انسكريبسيون
ولكن الا قالوا لك حتى لجويي راه سي سوفيزون باش تدفعي عاد في جويي. انا نعقل دفعت الفيزا في لو 30 في لو 23 جويي دفعت الفيزا، و ابري 4 جور كانوا داروا لي ريبونس. مي صافي لونطون هادي شحال كانت الفيزا بحال اللي راك ماشي تجيب الاخر الشهاده من المقاطعه. دابا باش تدفع راه باقي لهم غير واحد الحاجه يديروها باش انك تدفع الفيزا، خصك تكون مثلا شاركت في اولمبياد اتلانتا في 94 ولا مشارك في كاس العالم، ولا هادشي اللي باقي لهم باش ما يبقاوش يجيو الناس يقراو عندهم. يديروا لك شي مسجل في لاعب مع مانشستر يونايتد، هادشي اللي باقي. المهم نمشيو للسؤال نتاع اسماعيل. المهم جاوبتك اخويا اسماعيل. بالنسبه ليونس تقدر تقول لنا شي يونيفرسيتي ولا اوتيكول في لامون باش ناخذ ديك لانسكريبسيون بروفيزوار ديال 2013 ديال لا لونغ. اوكي بالنسبه للاخ كيسول على لي زيتود في لا فروندر، هذا مهم. هاد لي زيتود ديال لا فروندر انا طارت لي بزاف، حاولت انني نوجهكم ليها ولكن الاغلبيه ما بغاش يستوعبها. علاش اللي ما بغاش يديروا هذا الشيء؟ لان كيقولوا بان الفلامانيه لغه قاصحه. الفلامانيه ماشي لغه قاصحه، ولا خليتو في اليونيفرسيتي غادي تقراو بواحد لو نيفو فور، وخص واحد شويه نتاع شويه نتاع لا موتيفاسيون باش انكم تقراو، لان اي واحد يقدر يقرا اللغه. راهم جاو دابا سوريين، جاو عراقيين، اكراد راهم كيقراو اللغه وراهم خدامين ومدورين النعوره احسن من المغاربه اللي جاو في 56. بالنسبه اللي باغي يقرا في يشوف واش ايكول مثلا بحال توماس مور مثلا، بحال لونيفرسيتي دونفيرس تقدر تكون شويه كعراله مثلا. هذوك لي زيكول يقدر يتصلوا بهم يقول لهم انا ما باغيش ندير انسكريبسيون، انا باغي غير تعطيوني ان اكور بانني نقدر نسجل عندكم بحيث راني باغي ندير ليكول، وتاخذوا كونتاكت مع لونيفرسيتي ديال خنت. مع لونيفرسيتي نتاع خنت ديروا كلاس بريباراتوار يونيفرسيتي ديال خنت نتاع غون خنت، وهما عندهم لانسكريبسيون فالابل جوسكا جوان جوسكا اوت. تقدر دير لانسكريبسيون وتقدر ولي زيتود كيبديو حتى لجوان، لي زيتود كيبديو حتى لجوان، يعني عاد جوان تقدر تدفع، يعني يكون عندك الوقت. الا دبرتوا دابا حاولوا دابا تدبروا دي زانسكريبسيون وما كتخلصوش بزاف، كتخلصوا غير واحد 2000 اورو ولا 2300 حسن ما تخلصها في اليونيفرسيتي ب 4000 ولا 4500. فوالا هادو هما بالنسبه للناس اللي ما عندهمش، اللي عندهم تيبلون ويجيو يديروا مثلا لي برونش تكنيك يديروا هذاك الشيء، غير يتصلوا بشي ايكول. لي زيكول شوفوا في لو سيت راني في اليوتيوب على لي زيتود دو فلوندر، راني درت واحد الروابط تما فين تلقاو لي هوت ايكول. شوفوا توماس ليكول توماس مور، شوفوا لونيفرسيتي خين حتى هي. ولكن نتوما قولوا لهم غير فوالا حنا باغيين غير نديروا انسكريبسيون مالغري ان لي زونيفرسيتي دابا كيصعبوا. شوفوا لي هوت ايكول، شوفوا لي هوت ايكول. سلام. نمشيو لسؤال اخر. فاطمه، بالنسبه لفاطمه سلام. انا لحد الان باقي ما خديتش الباك ومون ايكيفالونس، ما خديتش الباك من ايكيفالونس بروكسل. كنصيفطوا لهم كيقولوا اوكي مي باقي ما وصلني والو، ولياج باقي ما جاوبتني. فوالا نورمالمون ليكيفالونس باك من ايكيفالونس بروكسل. سلام. انا لحد الان باقي ما خديتش الباك من يعني باقي ما توصلتيش بالباك. وي خصك تولي تتصلي بهم تقولي لهم انا ما توصلش بالباك ديالي، وتشوفي كي داروا سيفتو بار فوا ريكوموندي. انا راني درت واحد لا لاتر، واحد لا اللي توصلت بها غير من واحد الاخ من الجروب، وراني درتها درتها في السيت. تقدروا هذيك هي ديروا كوبي كولي باش تصيفطوها، ديروا ان دوموند دو فيزا. لياج دابا اللي جاوبوا لياج باقي، يعني في لا فان دو جوان عاد كيبداو كيجاوبوا. بالنسبه لليكيفالونس ديالك وي خصك تسناي الفاكتور وصافي، ولا تبقاي تتصلي بالسيرفيس ديكيفالونس باش يشوفوا كيفاش داروا ولا فوقاش صيفطوه، باش يعطيوك دي زانفورماسيون باش تشوفي تتصلي مع لا بوست تما في المغرب ويقولوا لك. يعني هذا هو الحل اللي كاين، وهو شي خطره بارفوا كياخذ الوقت بزاف. بالنسبه للوليد قال لك لو غارون كي ا اون سوسيتي اون الجيري افيك دي بون ريفوني لو كونت بيرسونيل et la gonflée c'est un jour
اسكو مقبول ان شاء الله مقبول. علاش لا غير يعطيهم لي دوكيمون نيسيسير كونسيرنون لي لي دوكيمون اللي كيطلبوهم كونسيرنون لا سوسيتي. هادو راني هضرت عليهم اون ديتاي من لي سورس نتاع لوفيس دي زيترونجي و لي كونسولا، وتشوف لي دوكيمون نيسيسير اللي خصو يدفعهم شاف ان غارون، يعني ان شاف دونتربريز. وشنو هما لي بابي اللي انا خصو لو نيميرو دو تي في ا، خصو لي فيش لي كونت لي رولفي بونكير نتاع يمكن 12 موا وهكذا. ولكن ان شاء الله مقبول الا كان عنده الفلوس وكان لو موفمون مزيان كيكون عاد كاين ان نوتر كالكول تما في هذه الحاله هذه. وي نمشيو لسؤال اخر بالنسبه لهذا. وي جو بو جوستيفي باغ لي انسكريبسيون لا فاك صافي. بالنسبه للهدى الا تقدري تجوستيفي الاخر تقدري تبوستولي بور لا بروميير اني وتشوفي، لان لاكسيبتاسيون شاك يونيفرسيتي كاين يونيفرسيتي اللي تقول لك نو ما اكسبتكش، وكاين يونيفرسيتي اخرى اللي تقدر اكسبتك ان شاء الله. الناس اللي عندهم الباك هذا العام امتى كيسجلوا؟ بالنسبه للناس اللي عندهم الباك فوالا كتكون شويه صعيبه، تقدري تمشي لي كلاس بريباراتوار ديري انسكريبسيون في لي كلاس بريباراتوار. الا خديتي انسكريبسيون في لا كلاس بريباراتوار لانها لا سول مويان اللي تقدري تدفعي بها دابا، لان لي زيكول كيكعروا واحد شويه، ولا تقدري تقنعي ليكول ولا لونيفرسيتي انك غادي تاخذي الباك ديالك في جوان ولا لان المشكل ماشي بحال المشكل انه الباك. شوف في المغرب فوقاش يعطيو الباك، لان دابا مع رمضان مع يمكن غادي يبرولونجيو في ما عرفتش فوقاش غادي يكونوا لي زيكزامان وفوقاش غادي يرجعوا عليكم ويعطيوكم. يعني مباشره انهم منين يعطيوك الباكالوريا كتسيفطيها ديريكتومون للسيرفيس ديكيفالونس. ما تنساش وتاخذي واحد الاعتبار اخر الا كان عندك ديبلوم مثلا باكالوريا فيها لي نوت مزيانين وهذاك الشيء باش تدفعي لي كونكور في المغرب ولا اخر، راه كنظن كيطلبوا الباكالوريا اوريجينال وباش كذلك تسجلي وتشوفي ليكيفالونس. بشحال هذه ياخذ لك نتاع الوقت الا دفعتي في جويي لان كتجيب واحد لاتيستاسيون بانك توصلتي بالدبلوم ديالك في يعني معطله باش كيبرولونجيو لك، كيبقى لك الوقت حتى لسبتمبر تقدري عاد تدفعي. واش ايكول بريفي ضروري خاصني ندير بلان ديتود؟ وي جو بونس خاصك دير بلان ديتود ودير ليتر دو موتيفاسيون بالنسبه جو سي بي، وبالنسبه لو ريدوفونس شي 350 اورو جو بونس. واش ضروري نديرو البلان ديتود؟ جو بونس وي بالنسبه للبلان ديتود الفو ديتايي لي زيتود. مثلا انت من دير اي كلاس بريباراتوار ودير لهم يقولوا لك ان بلان ديتود. البلان ديتود هو تقول لهم مثلا لاني 2018 2019 غادي نقرا لي كلاس بريباراتوار، لاني 2019 2020 غادي ندير لا بروميير اني في هاد لونيفرسيتي اللي غادي نقرا فيها هاد لي ماتيير وكذا وكذا، وتمشي لهم هكا اون ديتاي فهمت، دير لهم يعني دير لهم اون ديتاي. فوالا هادشي اللي كاين. غير في كسميتو بالنسبه في الكيسيونير بالنسبه للفيزا كاين واحد لو كيسيون شنو غادي يقولوا لك مثلا باغ اكزومبل غادي يقولوا لك من تكمل لي زيتود ديالك وشنو راك باغي دير، تقول لهم انا باغي نرجع جو رونتر ماروك فهمت، ما تقول لهمش انا راني باغي نبقى تما. نشوف سؤال اخر بالنسبه لاسامه. et comment est la procédure pour les étudiants en Belgique, comment je peux joindre, je suis vraiment intéressé, je suis à Marrakech. Voilà Oussama Baye, de toute façon pour les études pour les étrangers, alors pour faire des études en Belgique il faut suivre certaines procédures. Tout d'abord il faut commencer par une demande d'équivalence de tes diplômes. Tu veux faire un master, il n'est pas besoin de faire une demande d'équivalence, il faut faire seulement une inscription via le site internet de l'université ou l'école à ton choix. Et après l'acceptation et le paiement des frais d'inscription et tout ça, vous recevrez une attestation d'inscription et après tu déposeras une demande de visa. Je ne sais pas concernant tes conditions, est-ce qu'il faut demander le visa au Maroc ou à ton pays natal. Voilà. شي خطره كتخلط لي الفرنسي مع النيرلاندي كنبقى غير نخربق حتى انا معليش. المهم
نمشيو للسؤال الاخر ديال هند. دابا منين جاوبتني لونيفرسيتي يعني راها قبلتني ما كاينش بروبليم، وضروري في ليكيفالونس باك اوريجينال حتى انا دافع على فاك ولي زيكزامان قربوا وخفت ما نتقبلش ونعاود العام الاول. وي خصك ديري دوموند الا صافي تقبلتي ولي بروسيدور كملوا وجاك ليكيفالونس. Ce qu'il faut faire plus vite pour faire une demande de retrait de ton dossier, دخلوا le site web www.etudierenbelgique.com. راني داير تما une lettre de demande de retrait نتاع لو دوسيي، وكاين اوسي ان فيديو. هذيك لا لتر غير هي كوبي كولي موديفيو لي زانفورماسيون ولا اجوتيو لي زانفورماسيون كونسيرنون لي ديبلوم اللي دفعتهم مع الدوموند ديال ليكيفالونس، وصيفطوها لو سيرفيس ديكيفالونس، صيفطوها ريكوموندي ولا فوا اكسبريس باش في الساعه توصل لهم باش هما يبديو في لا بروسيدور ديال لا دوموند دو روتري. وإلا عندكم شي واحد في لا بلجيك يدير لكم الاحسن، الا عندكم شي واحد في لا بلجيك هو اللي يدير لك الدوسي ويصيفطو لك بار فوا اكسبريس ريكوموندي. فوالا. بالنسبه لزكريا عاونا عفاك، بغينا نخرجوا من هاد البلاد. واش الباك امتى خاصك دير ليه ليكيفالونس؟ انا دابا كنقرا في السونتر. واش باك بليس 2 زعما معترفين به؟ وي معترفين باك بليس 2 بحال هو يقدروا يعطيو لك تيب كور، ويقدروا مثلا انهم يعطيو لك ديسبونسير دي زيتود ولا يعطيوك بروميير اني و دوزيام اني ان شاء الله. معليش وان شاء الله غير شويه بشويه، ما تزربش، شويه بشويه باش تاخذ البروسيدور ديالك وان شاء الله غادي تخرج غير اللي فيها الخير ان شاء الله تكون. واش بالنسبه لنا حاضره بقوه في يعني في الجروب، كتسول بزاف، كتنشط مزيان تما، يعني كتطرح بعض الاسئله اللي يقدروا يفيدوا الناس الاخرين. كنشكروها على هذا يعني لاكتيفيتي ديالها. واش لو غارون الا كان سيليباتير ما عندوش شارج وما كاريش، عنده دارو وهو في هولندا، واش ضروري تكون عنده في صالير 1800 باش ما يعطيوهش؟ من الاحسن لان خصو يكون عنده 1631، يعني تكون عنده فوق 1631 الا ما عنده حتى شي بيرسون ا شارج. يعني هذا هو المبلغ اللي خصو يكون عنده. الا هو ساكن غير بوحدو وعنده دار، الدار ديالو ما نظنش انه الا الدار ديالو شوف بالنسبه للدار ديالو كنظن ماشي ما تيخلص الكرا، ولكن يكون كيخلص الكريديت ديال الدار اونتر بارونتيز. والا كان الدار خلصها يعني مزيان، ما بقاتش تقدر تكون كاري ب 500 اورو ولا شاري دار وكتخلص البنك 500 اورو، سي لا ميم شوز مثلا. بالنسبه فوالا الا كان بوحدو 1100 وشي حاجه زائد 1631 وكتشوفوا لو توتال. الا كان كيما قلت لك عنده شي كارت فيزا ولا كارت دو كريدي يدير اجوتي ان اتيستاسيون بونكير بانه عنده ان كارت دو فيزا فيها ان سيغتان مونطون، يعني في مكان. حتى الا كان عنده شي اورو طايح تحت السداري يدير عليه اتيستاسيون. فوالا هو عندي واحد الاورو هنايا طايح تحت السداري حتى هو. هادشي راه معيقين بزاف. و لو اس جي كنظن لو اس جي كنظن انه بلا ايكيفالونس واه لي زيكول بريفي بلا ايكيفالونس. بالنسبه لاسماعيل عبد اللهوي، تحيه كبيره للاخ اسماعيل عبد اللهوي، يعني داير المجهود ديالو يعني وكيجاوب الناس، ويعني كنحييوه من هذا الاخر وكنشكرو بزاف لانه الصراحه هاد الايام جاوب بزاف تاع الاسئله، كنشكرو بزاف. بالنسبه للسيجي اللي كيسولوا فيه الناس بزاف، الكارون كي ريزو دو ماروك. شوفوا بالنسبه الى الكارون كي ريزو دو ماروك راه حنا هضرنا كما قال اسماعيل راه شحال من مره انديكا للناس بان كاين واحد الفيديو في الاخر. بالنسبه للناس اللي كيريزيدو في الماروك يعني واش خصو يدير؟ خصو يجيب اتيستاسيون، يعني انا ما حافظهمش كاملين ولكن لا بلوبار خصو يجيب اتيستاسيون دو ترافاي بالنسبه الى كان موظف، اتيستاسيون دو ترافاي، ويجيب لي فيش دو باي ديالو، ويجيب لي كونت بونكير كي كيقولوا لهم هذوك لي رولفي بونكير ديالو، وكذلك يدير واحد لاتيستاسيون
غادي يدير واحد لاتيستاسيون كون كوا il s'engage فيها واحد لو تكست راه كاين واحد لو تكست كوم هو il s'engage باش انه يدير ان فيرمون مونسيال نتاع بور ليتيديون وهذا لو مونطون ديال 631 اورو فاصله كذا وهذا لو مونطون يديرو شاك موا يدير له لو فيرسمون ليتيديون من يكون في الخارج وهذا كيتغاليزا في عند لا بنك تما بلا سيناتور ديالو اوريجينال كيتدفع في الدوسيي صافي هذا الشيء اللي كيجيب بالنسبه الى كانت عنده كذلك شركه كيخصو النيميرو تي في ا خصو ريجستر دو كوميرس خصو يجيب اتيستاسيون تاع ويجيب عندك لي رولفي دو نوت من لا بنك لي زاكتيفيتي من الكونطابل يجيب لو بالونس ديالو من الكونطابل باش انه كيدفع به في ليكيفالونس. بالنسبه للسؤال تاع وليد انا عندي ديبلوم ديرنيير ديبلوم 2010 تما اكسبتهم ماستر على ULB et les dernières 7 كنخدم فيهم في مون دومين اسكو جو سيفي لي زاني افيك دي ستوديوز وي بالنسبه للناس اللي خدموا في المغرب يعني خدموا ديجا ويعني عندهم ان اكسبيريونس بروفيسيونيل انهم يديروا بان ابري لي زيتود ديالهم فوالا انهم قراو وخدموا ويديروا اتيستاسيون دو ترافاي نتاع هذوك لي زاني اللي خدموهم راهم كافيين ان شاء الله يوفق ان شاء الله. خويا هشام واش بوسيبل الناس اللي داروا كارون اون بلجيك بوسيبل يزيدوا بلوكاج دارجون في كونت بانكير؟ شوفوا ما تقول ان كونت بلوكي ما غاديش تقبلوا لك الاخر، ان كونت كورون غادي تقبلوا لك لونيفرسيتي غادي تقبلوا لك القنصل. ما ديروش ان كونت بلوكي، راك الا درتو كونت بلوكي واخا فيه مليار غادي يقولوا لكم لا ان كونت بلوكي، لان سي لوجيك ان كونت بلوكي راك ما غاديش تقدر تستعمل هذيك الفلوس لانه بلوكي ا سيغتان طون. فوالا ما ديروش ان كونت بلوكي، حيدوا هاد الكونت بلوكي حيدوها، غادي ديروا ان كونت نورمال تاع ايتيديون لا كونت سور كارني وديروا فيه هذيك الفلوس، غادي ديروا فيه هذيك الفلوس وغادي تجيبوا لي زيكستري لاتيستاسيون بانكير بان فوالا ليتيديون عنده ان مونطون ويديروا تما في الاخر. غادي يقولوا لك منين جاتك هاد الفلوس هذه غادي تقول لهم فوالا لي بارون ديالي كانوا كيجمعوا لي وملي جمعوا لي دابا عارفين ندفع الفيزا باش ندير لا سول شوز باش غادي ندير لا بروف بان عندي هاد الفلوس هي ان اتيستاسيون بانكير اوفيسيال. فوالا سي عصام والله ما نعرف شنو قلت لك، شي خطره كنبقى معاك كيتخلطوا لي الاسئله مع حواليت ولا ما نعرف. سي عصام مرحبا بك خويا واسمح لي لا قلنا الاسم ديالك فوالا. غادي نمشيو للسؤال يعني كاين هنايا اخر سؤال هو ديال ياسين ومن بعد لا كاين جليله وكاين ياسين. نشوفوا جليله واش ممكن مونغارون لي دوكيومون ندفع بهم الفاكس؟ لا خص لي دوكيومون دوريجين لي دوكيومون اوريجينال. بالنسبه لياسين كاتبين هنايا في الفورمولير دوري دو سيجور او ترانزيت بريفو انديكي لو نومبر دو جور. الدوري دو سيجور دير كتب تما لا دوري دي زيتود صافي هادشي اللي غادي تكتب تما، ولا خليها اوفير قول لهم انا جو سي با كومبيان جو دو دون، لان دابا في المغرب كتدفعوا فيا تي ال سي فهمتوا كتدفعوا يعني فيا هذاك التي ال سي كونسولت يعني كيكونوا تما خدامين غير المغاربه راه غادي يعاونوكم. بالنسبه لوليد اون بليس دو مون غارمون اوسي جي ترافايي جي ان كونت بروفيسيونيل دوبي 2013 فيه بزاف دي زوبيراسيون يسكون زاد وحتى هو زاد حتى طون رولفي دو كونت و جو روتير لارجون نديرهم في مون كونت دوفيز ولا ديرهم في لو كونت دوفيز ولا تقول لهم فوالا لا بروف الا قالوا لك منين نجيب هذيك الاخر قول لهم انا راه عندي تقول لهم فوالا هاد لارجون ديالي راني جبتهم من الخدمه ديالي، ولا غادي يكونوا عندك دي زاتيستاسيون تاع لو كونت ديالك ديال الخدمه. تبارك الله على السي عصام. بالنسبه لمحمد تقدر تقول لنا بروسيدور انا باك بليس 2 شوف باك بليس 2 واشنو كدير؟ كتدفع ليكيفالونس، خصك ضروري تدفع ليكيفالونس
ما تقدرش دير به الماستر لان عندك باك بلس 2 كتدفع ليكيفالونس وكتدفع معاه لو ديبلوم تاع الباك ديالك باش انهم يقدروا يعطيوك ان تيب نتاع دي زيتود اللي يقدر يدير مع الدومين ديالك. ومنين كتاخذ ليكيفالونس تاع الباك ديالك والديبلوم نتاع الباك بلس 2 مي كتادريسي ليكول كتقول لهم فوالا انا راني ديجا قريت هاد لي زيتود، فوالا قريت هاد لي ماتيير، هاد لي ماتيير ها شنو قريت فيهم، هاد لي زاني ها شنو قريت فيهم دو زاني، وهاد الدبلوم اللي عندي ها شنو قريت فيه التخصص ديالي، واش انا نقدر نسجل عندكم في الدوزيام اني ولا في التخوازيام اني ولا على ولا يعني ضعف الايمان انهم يعطيوك دي ديسبونسيف دي ماتيير اللي يكونوا يعني ماشي ضروري انك خصك تقراهم لانك ديجا قريتهم في لي زيتود ديالك. بالنسبه لنا خي اسماعيلي واش معليش لازم حتى كونت ديال الوالد دابا لا ما نعرف، انا ماشي ما نقدرش نقول لك، ولكن صافي هما يقول لك ان سول غارون اي سيفيزون، يقدر الوالد ديالك يدير ان انغاجمون ما عرفش يعني هاد الامور ديال الاخر ما كنبغيش نعطي شي معلومات اللي ما كنكونش عارفها. من الاحسن انكم تصيفطوا يعني لانيكس 32 اللي مسني لك لانيكس 32 هو اللي بروفي، والفلوس اللي غادي تكون عندك انتيا ولا وتشوف واش ممكن يعني في هذه الحاله هذه خصك ضروري تصيفطوا ايميل الكونسولا ولا لوفيس دي زيترونجي هما اللي غادي يجاوبوك. بالنسبه غير قلت لكم اخر سؤال، الاسئله بقاو كيدخلوا معليش. واش الا انا ديت الباك بايدي السيرفيس ايكيفالونس واش يقدروا يديروا ليه كوبي عندهم ونرجع للباك اوريجينال معايا؟ شوف بالنسبه لي زالجيريان كيديروا لهم هذه القضيه هذه، بالنسبه للمغاربه ما عارفش. بالنسبه للمغاربه نورمالمون كيقول لك لا خصك ديبوزي لو دوسي اوريجينال حتى تخرج لا ديسيزيون ولا حتى الثاني تاع البروسيدور عاد تقدر تاخذو. ولكن تاكد من هذه القضيه يعني هاد لي بروسيدور اللي كيكونوا لي بروسيدور يعني بور ادمينستراتيف ما نقدرش نعطي لكم جواب ديالهم نيشان، لان حنا كنهضروا غير على التجارب اللي داروها الناس الاخرين. بالنسبه السؤال الاخر تاع اشرف قال لك لي بياس اللي نحتاجوها سي لو غارون ريزيدون بلجيك. اشرف جو بونس راني جاوبت البياس نتاع بالنسبه لي غارون اللي في لا بلجيك كان غادي نقول لك غير اللي راني عاقل عليه، ولكن راه كاين الفيديو في اليوتيوب اون ديتاي في سلايد شو يعني من سورس اوفيسيال. يعني خصك لانيكس 32 خصك 3 فيش دو باي، خصك اتيستاسيون دو ترافاي، خص مثلا الى عنده الاولاد خصك الاتيستاسيون تاع لي زالوكاسيون فاميليال، خصك مثلا يقدر يدفع حتى لو بريم دو فاكونس، خصك الورق من المينيستير ديال نتاع الضريبه. يعني كتجي كل شاك اني كيصيفطوا لنا واحد الوراق هما الضريبه على الدخل، هذيك الورقه نتاع الضريبه على الدخل. المراه ديالو الا كان عندها الشوماج كانت خدامه تقدر دير الاتيستاسيون دو طرافاي ديالها ودير المسائل الاخرى ديالها. كان عنده شي فيزا كارت ولا ماستر كارت ولا هذه يجيب الاتيستاسيون بونكير ويجيب لو مونطون ديالو. الا كان كياخذ لي شيك دو روبا يجيب كذلك اون اتيستاسيون دو نتاع لومبلويي ديالو بانه كيتوشي دي شيك دو روبا ويقدر يدفعهم في هذا ويقدر يدفعهم في الدوسي. يعني هذا اون جينيرال، ولكن اوفيسيالمون راه كاين في لاشين. نقدر من نسالي نجي في البريفي. صيفط اخويا في البريفي ما نقدر نجاوبك واش غادي نجاوبك ديريكت، لان مور هذا اللايف ديريكت غادي نمشي نحفظ واحد شي شويه، لان كاين لي زيكزامان راهم قربوا عاود نمشي نحفظ واحد شويه ندير واحد ولكن صيفط لي في بريفي نقدر نجاوبك ماشي مشكل نجاوبك. نمشيو فوالا. وبالنسبه لعصام قال لك غير كارون واحد في المغرب. واه لا كارون واحد يعني يجيب كما قلت لك الا كان موظف كيجيب شهاده تاع العمل وكيجيب شهاده ديال يعني لي فيش دو باي ديالو تاع الصالير
ويجيب الورق من لا بنك ويدير هذيك لاتيستاسيون دو ترانسفير من لا بنك. جو بونس هادو هما الحوايج اللي كيطلبوهم لو كارون. ما تنساوش كذلك بالنسبه لا دوموند دو فيزا راه كيطلبوا كنظن حتى لاتيستاسيون تاع شي دكتور تاع الدكتور، ديروها في المحل الاخر. شوفوا في السيت. بالنسبه نمشيو لسؤال اخر في الساعه. الله يخليك، انا تقبلت في الماستر في يو ال بي، شحال كتبقى لادميسيون باش توصل باك بوست، وشحال لي فري دانسكريبسيون؟ تسمى الماستر جو بونس راهم دايرين 4000 وشي حاجه د الاورو. لا بوست على حساب لا بوست، تقدر دير 3 السيمانات، تقدر دير شهر. هادشي اللي غادي دير. سي كون لي ريبونس ديونيفرسيتي، لي زونيفرسيتي يبداو يريبونديو في لا فان دو موا ديبي دو جوان، قبل جو بونس قبل لا بيريود تاع لي زيكزامان. السلام. بالنسبه للباك بلس 2 يقدر يدفع ايكيفالونس هو في دوزيام اني. بالنسبه للباك اوريجينال ما نقدروش نهزوه، دونك يمكن لينا ندفعوا ايغاليزي. نو، بالنسبه للمغاربه الفو اونفويي الباك اوريجينال، رولفي دو نوت اوريجينال، لي ديبلوم اوريجينال. باش كنتنصح شي واحد باغي يمشي لا بلجيك من دبلومات يقدر يخدم باش شي خدمه في نفس الوقت يكمل قرايته. بالنسبه لي زيتود من الاحسن انهم يديروا لي زيتود نتاع لي جيستيون دونتربريز. دابا الحوايج اللي كيتمشاو لي زانجينيور، ديال لانجينيور في السيكتور ديال الشيميك ولي زانجينيور في الانفورماتيك، هادو هما اللي مطلوبين خصوصا في البروغراماسيون وفي لي ريزو. هادو هما لي زيتود اللي يعني اللي كيطلبهم سوق العمل. وكذلك بالنسبه للناس اللي يديروا لي زيكول تكنيك، يعني الالكتريسيتي، لا ميكانيك، هادو كاملين الانسان يقدر يمشي بهم فيهم افاق كبار. واش فغي داروا فيزيون؟ وي، لا فيزيون كاينه واحد لا فيزيون اونتر لونيفرسيتي سان لويس و لو فان، غادي يوليو يونيفرسيتي وحده. يعني جودي فوتاو بالاكسبتاسيون. دابا غادي يستناو غير يخرج لو ديكري من البارلمون جو بونس، ولا يديروا لي بروسيدور اوفيسيال صافي وتولي واحد لونيفرسيتي. وهذا يعني بالنسبه لي زانسكريبسيون ولي زيتود ولي زيتيديون ما غاديش يكون شي شونجمون، غادي يبقى الامر كما هو عليه. ما كانش غارون فاكولتاتيف في لا بلجيك، ان سول غارون. فوالا، ان سول غارون اللي غادي تاخذوا لك الاخر القنصليه. وبالنسبه لي زانفيرميير حتى هو ان دومين. انا نعرف الناس اللي كانوا دارجوا ديجا لي زانفيرميير في المغرب ولا في تونس، وكيديروا ان اتيستاسيون ديكيفالونس تاع الدبلوم تاع لي زانفيرميير ديالهم، وكيعطيوهم اوتوريزاسيون دو ترافاي باش يزاولوا لا ميتي ويكملوا على لي زيتود ديال لا ميديسين. وصلنا لنهايه نتاع اللايف. كنشكر كاع الحضور اللي كانوا حاضرين، ما توقعتش انه يكون هذا الحضور ويكون هذه الاسئله كامله. كنشكركم بزاف. كنطلب لكم السماح الى مثلا تجاوزت شي سؤال ولا شي واحد صيفط لي في البريفي وبطات عليه ولا في الايميل، ولا كاين ظروف، يعني عندي ظروف قاهره. كنحاول دائما ندير المجهود ديالي باش نجاوبكم ان شاء الله ونتوفقوا وتوصلوا لاخر المطاف. خديتوا الفيزا مبروك عليكم، ما خديتوش الفيزا سي با لا فان دو موند. ان شاء الله عسى ان تكرهوا شيئا وهو خير لكم. ونتمنى التوفيق للجميع، واحلى لايك للجميع. مع السلامه.